حسين أوراني الشهير بعشماوي. عشماوي ده مش اسم، ده صفة. عشماوي مش اسم، صفة. الراجل اللي بيمسك الحبل وبينفذ حكم الإعدام ما اسمهوش عشماوي، صفته عشماوي زي ما اتحكى لنا وبيتراونا. الصورة بتاعت الأسبوع ده إيه؟ إنه شنبه بقى أبيض. أنا آسف بس الحقيقة عدد كتير جدا من الناس بدأت تتشغل بده، كان دايما أسود فأبيض، ابيض خالص. عشماوي تاريخ طويل، بنتكلم في راجل تخطى 72 سنة من حياته، أكتر من 50 سنة كان بينفذ حكم الإعدام في مئات أو آلاف، قول أرقام زي ما تقول. أشهر من جلس على منصة تنفيذ حكم الإعدام داخل الدولة المصرية وفي السجون المصرية هو الحاج حسين أوراني. نسمع منه ونسمع صوته. يا حاج حسين مساء الخير، ازي حضرتك؟ مساء الخير يا باشا. وحشنا يا فندم، اخبارك ايه؟ الحمم لله، ازي صحتك انت يا باشا؟ يا اهلا يا اهلا. الناس كلها بتقول شنب حضرتك ابيض وكبرت في السن، عايزين نطمن على صحتك. لازم بقى السن له حكم بقى يا استاذ. هو الواحد هيفضل على طول شباب يعني ولا ايه؟ هسأل حضرتك أسئلة سريعة. 50 سنة بتنفذ أحكام الإعدام، مفيش مرة جالك كابوس قبل ما تنام؟ ايه؟ 50 سنة بتنفذ أحكام الإعدام، أيوة. مفيش مرة جالك كابوس قبل ما تنام؟ لا لما انا خدت على كده بقى، ما هي بقت شغلتي ديت. دي بقت شغلتي. سؤال تاني، أبرز طلب انطلب من حضرتك وأنت بتنفذ من حكم إعدام قبل التنفيذ من متهم من المتهمين؟ يكلمونا هم من الولاد على الهوا. يا حاج حسين معانا، سيب اللي في البيت يا حاج حسين وخليك معانا. ماشي يا فندم ماشي. ابرز طلب انطلب من حضرتك وانت بتنفذ حكم الاعدام من المتهمين، يعني وانت بتنفذ وخلاص بتلبسه البدله الحمراء وبتلبسه الغمامه على وشه دي وبتلف الحبل حوالين رقبته، طلب منك طلب. الحبل حوالين رقبته. ابرز طلب انطلب من حضرتك ايه؟ ابرز طلب ان هو يعني عايز اشوف امي، عايز اشوف ده الحاجات العاديه. الحاجات الغريبه. الغريبه. الحاجات الغريبه ان في الاثنين اللي هم بتوع المتحف، ابو فرحات ومحمود فرحات. بالك دول اخوات الاثنين، فده عايز يتوضى ويصلي والثاني يقول له ما تصليش مع ده الكفره وبتاع وكلام زي كده حضرتك. وبعدين مسجون الاعدام لما بيجي اخر لحظه يقول حاجات واخد بالك محدش مش مسؤول عنها. يعني حتى اللجنه تقول لك سيب يقول اللي هو عايزه، يعني زي نهار عزت حنفي واخوه حمد. حاج حسين، اشهر متهم حضرتك نفذت فيه حكم الاعدام؟ اكبر؟ اشهر متهم، اشهر واحد حضرتك نفذت فيه حكم الاعدام، قضيته كانت واخده جدل كبير والصحافه بتكتب عنها، فلما جه تحت ايدك نفذت الحكم على طول. اللي هو كان عزت حنفي واخوه كان واخد القضيه وزراء عام جامد. عزت حنفي بتاع النجيل. هو كان عايز يقول انا الحكومه مش الحكومه يعني. انا الحكومه. كان معاه لسان حقوق، الولد كان معاه لسان حقوق. خد بال حضرتك، وبيقول كلام يعني خطير. كان في برج العرب الكلام ده حضرتك. يقال اللي قاله وعاد اللي عاده وبتاع وكلام زي كده. خد بال حضرتك اللي هو كان ثابت، يعني كان ثابت ما كانش بيتلجلج. عزت حنفي. عزت حنفي قال على 17 او 18 حد خد منهم حاجاتهم يعني خد اغتصاب. واخد بال حضرتك؟ خلى النيابه واللجنه اللي واقفه قال لهم فلان وعلان وسرق ومخه واعي للاسماء حتى. يعني كان بيصفي ضميره قبل ما يتكلم، قبل ما يدخل، علشان خاطر يقول انا خلاص انا خلصت ذمتي يا رب من وبعدين ايه الحاجه دي في رقبه الناس اللي واقفه، اللجنه اللي كانت واقفه. يا حاج حسين انت لازم تنورنا في الاستوديو ونسمع منك حكاياتك وتفاصيلك. انت عندك مخزن اسرار. انا عندي 1070 حاله. واخد بال حضرتك؟ 1070 حاله؟ نفذت 1070 حاله. انا في موسوعه الجينز العالميه حضرتك. حدد لي ميعاد. واخد بال حضرتك؟ ربنا يديك طولة العمر والصحه الحاج حسين أوراني الشهير بعشماوي. شكرا جدا جدا لحضرتك، وانا اسف معلش وقتنا والله بيخلص سريعا. قصه مهمه، مش هنفع اقفل الحلقه الا معرضها. وصلنا فيديو من احد المتابعين مفاده. احنا شفنا كل الغرائب في كورونا،
كل القضايا الاجتماعيه الغريبه. شفنا اسره ما بتستلمش ابنائها، ما بتستلمش امهاتهم اللي بيتم تنفيذ فيهم اللي توفوا بسبب